في حضور حضرة الناس تنساها متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفيها القصايد من أقصى الزخم أحسن متعب الخصم فالهيا راس قوم ومدهل الروس وحداها باسم جنداني وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب تنرها حية من صميم سام الكبارية في حضور حضرة الناس تنساها متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفيها القصايد من أقصى الزخم محسن متعب الخصم فالهيا راس قوم ومدهل الروس وحداها باسم جنداني وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب عادت الأهل العزاء والضوابية روتي.
الرسام الكبارية في حضور حضرة الناس تنسى متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفي هالقصايد من أقصى الزخرة محسن متعب الخصم فالحية راس قوم من هلا الرس وحنا باسم جدامي وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب تنرها حية من صميم القلب والطيب يا شاعة عادة الأهل العزة والروابية رزقكم من ترث العز لنا رابعي أهل الفعل وأهل الشهامية عزوة تضوي سم المجد بسمة هب نسلس القصائد والطالية مبطي عن هبة واسع حظا عن طرق الشعل لكم حولية لا تهون طرق اللي خرقنا الصواريخ الثقال الضحاوية أخذ أطيب خصم وتحدى حالي بقفي وحضرت فردية حرة كم راس شيخ تمنى في حفل من روح دون فداوية أبلج تساهل مداحو يسار هاي لعب تجبر ولا سام الكبارية في حضور حضرة الناس تنسى متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفي هالقصايد من أقصى الزخرة محسن متعب الخصم فالحية راس قوم من هلا الرس وحنا باسم جدامي وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب تنرها صميم القلب والطيب يا شاعة عادة الأهل العزة والروابية رزقكم من ترث العز لنا رابعي أهل الفعل وأهل الشهامية عزوة تضوي سم المعد بسمة هب نسلس القصايد والطالية مبطي عن هبة واسع حظا عن طرق الشعر لكم حولية لا تهون طرق اللي خرقنا ولا سام الكبارية في حضور حضرة الناس تنسى متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفي هالقصايد من أقصى الزخرة محسن متعب الخصم فالحية راس قوم من هلا الرس وحنا باسم جدامي وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب تنرها صميم القلب والطيب يا شاعة عادة الأهل العزة والروابية رزقكم من ترث العز لنا رابعي أهل الفعل وأهل الشهامية عزوة تضوي سم المجد بسمة هب نسلس القصايد والطالية مبطي عن هبة واسع حظا عن طرق الشعر لكم حولية لا تهون طرق اللي خرقنا ولا سام الكبارية في حضور حضرة الناس تنسى متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفي هالقصايد من أقصى الزخرة محسن متعب الخصم فالحية راس قوم من هلا الرس وحنا باسم جدامي وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب تنرها صميم القلب والطيب يا شاعة عادة الأهل العزة والروابية
في حضور حضرة الناس تنسى متعب اللي يتعب المدح محلية ما توفي هالقصايد من أقصى الزخرة محسن متعب الخصم فالحي راس قوم من هلا الرس وحنا باسم جدامي وابوي وبني خيه والحرارة اللي من العود مدناها مرحبا ترحب تنرها حية من صميم سام الكبارية في حضور حضرة الناس تنسى متعب اللي يتعب المدح بحلية ما توفي هالقصايد من أقصى الزخرة محسن متعب الخصم فالحي راس قوم من هلا الرس وحنا باسم جدامي وابوي وبني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العزيز العليم الحمد لله قبل رضاه والحمد لله بعد رضاه وصلاة وسلاما على الأمي الذي بعث رحمة للعالمين صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين أما بعد فأحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تحية تهتز فرحا وسرورا بلقيا هذه الوجوه الطيبة والتي نسأل الله أن يديم عليها الفرح والمسرات باسمي وباسم صاحب الحفل متعب بن محسن الروابي نزف إليكم أسماء آيات الترحيب فمرحباً ألف مرحباً وسهلاً بكم كل باسمه أهلاً بكل من أتى من بعيد ليحضر هذه المناسبة الغالية أهلاً بكم أخواناً وأصحاباً وخير ما نبدأ به آيات من الذكر الحكيم والقارئ ركان بن مطلق البديري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم والآن قصيدة ترحيبية بهذه المناسبة والشاعر خالد بن عايد الروابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساكم الله بالخير أرحب ترحيب المطر يا هلا يا هلا ومرحبا وبارك لأبو متعب وأتمنى له حياة زوجية سعيدة يقول على أبساط القصيد اللي يسمى قصيد قامت راحات السنين الدور دوراتها من ليلة البارحة والشعر ناره وقيد كله سبايب مفاتنها وغمزاتها عوب تداحم بصدري يوم دقة اللي بيد قامت تبجح وتزهمني بنظراتها والله لطوح عليها كل راي سديد قالها الله لتمشي غير مشهاتها
عوب بصدري تداحم يوم دق اللبيد قامت تبجح وتزهمني بنظراتها والله لا طوح على كل راين سديد قالها الله لتمشي غار مشهاتها حناها للشعر والمجد النقي والتليد وهقوات نكبر من الدنيا وهقواتها كم ليلة النطوية البيدة على ما نريد هذه بحسناتها وهذه بسياتها حناها للشعر والمجد النقي والتليد وهقوات نكبر من الدنيا وهقواتها كم ليلة النطوية البيدة على ما نريد هذه بحسناتها وهذه بسياتها تاريخنا عز كله من زهيد الزهيد ونفوسنا من فضل ربي بتقواتها وإيماننا لو ما نملك لا عقار ورصيد إيماننا تغلب المدات مداتها وإيماننا لو ما نملك لا عقار ورصيد إيماننا تغلب المدات مداتها والليلة اللي مواريها تقل ليلة عيد تشابها العيد فرحتها وساعاتها يا مرحبا بالرجال اللي ضد الضديد عند الروابي مباديها وعاداتها يا مرحبا بالرجال اللي ضد الضديد عند الروابي مباديها وعاداتها يا مرحبا في محل فيها رحب وزيد ترحيب تنترجح الكفاها بقواتها ترحيبنا يروي الضامي العصر مديد ويجلى على النفس بلواها ونكباتها ترحيبنا يروي الضامي العصر مديد ويجلى على النفس بلواها ونكباتها عند الذي لا فعل يظهر فعلا فريد متعب عزوم الرجال ومتعب ذاتها واجي كبير عند الذي لا فعل يظهر فعلا فريد متعب عزوم الرجال ومتعب ذاتها دائم احجاجه ضحوك ويستفيد ويفيد ويساعد الناس في شتى مجالاتها في مجلسه للكرم هبات ريح ونشيد وسوالف يثبت التاريخ وقعاتها عند الذي لا فعل يظهر فعلا فريد متعب عزوم الرجال ومتعب ذاتها دائم احجاجه ضحوك ويستفيد ويفيد ويساعد الناس في شتى مجالاتها في مجلسه للكرم هبات ريح ونشيد وسوالف يثبت التاريخ وقعاتها نشهد ان احزام والاحزام من جويد عيالها اللي تنومسنا بوقفاتها واجي كبير انا اشهد ان احزام والاحزام من جويد عيال هاللي تنومسنا وبوقفات هذا خاير الليل يا دق الحديد الحديد يرهي على الأولى ويثبت إثباتها ذا خاير الليل يا دق الحديد الحديد يرهي على الأولى ويثبت إثباتها من طيب ساسه وراسه لاعتزفك قيد كم سربت سيرت عكس اتجاهاتها من طيب ساسه وراسه لاعتزا فك قيد كم سربة سيرته عكس اتجاهاتها ويا مرحبا بالرجال اللي ضد الضديد عند الروابي مباديها وعاداتها يا مرحبا في محل فيها رحب وزيد ترحيب ترجح الكفاها بقواتها ترحيبنا يروي الضامي العصر المديد ويجلى على النفس بلواها ونكباتها وسلامتكم سامحونا على القصور صح لسانك وبيض الله وجهك والآن قصيدة أخرى مع شاعرنا محسن بن متعب الروابي يلقيها نيابة عنه نايف بن غانم البديري السلام عليكم مساكم الله بالخير صح لسانك أبو عايض أولا أمسي عليكم بالخير جميعا والله يجمعكم على العز والمعزة وابو متعب اقول لك كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير حقيقه الربع قدموني قصيده ابو نايف محسن ابو نايف اطلق مني لسان لكن هو قدمني وان شاء الله اني قدها حنا القصيده هذه سجلناها لكم شيله الليله وتشرف بلقاها لكم بعد مره ثانيه
هب نسناسة القصايد وطيرية مبطياً عن هبته وتحراها عن طروق الشعر لكم حولية ولا تهون الطروق اللي طرقناها الطوريقة أثقال الرهاوية أخذ طيبها غصب وتحداها. كفو يا ابو نايف. حان ميقافي وحضرت فردية حرة كم راس شيخا تمناها في حفل من روحي دونها فداوية أبلجن أبلجن تزهاها الأمداح ويزهاها هاي لعن تزبن عليها الجلاوية كل وقف الطيب بالطيب ينصاها. أبو محسن والأسامة الكبارية في حضور حضرة الناس تنساها متعب اللي يتعب الطيب بحلية ما توفيها القصايد من قصاها اللي يطول بعمره. ذخر محسن متعب الخصم فالهية راس قوم ومدها للروس وحماها باسم جداني وبوي وبني خيه والحرارة اللي من العودة مجناها مرحبة ترحيبة النارها حية من صميم القلب والطيبة يغشاها على فقار حوار وفنجال برية وازرق العودة المعتق بمبداها عادت الله للعزة والروابية. كفو. عادت الله للعزة والروابية روس قوم ترث العزة لبناها ربعي أهل الفعل وأهل الشهامية عزوة تضوي سمى المجد باسماها. كفو يا الروايبة. صح لسان الشاعر محسن وبيض الله وجهك أبو غانم على لقاء حفل المبارك. لازلنا وإياكم مع كوكبة الشعر والشعراء والآن قصيدة مع شاعر عايض بن سلمان الروابي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنى الروابي وشاش الراس جاب النوادر ومهديها كتبتها في عريب الساس رجل المواقف وراعيها تاج الفخر والعرب نوماس وكفه من الطين ماليها متعب رقى للوفن براس وخصايل الطيب هاويها يضحك حجاجه لكل الناس كبار وصغار مرضيها حاز المراجل بدون قياس تفخر به ويفتخر فيها وابوه محسن وابوه محسن شديد الباس قد ضعينه وحميها يوم الملاقى ولبس الطاس يوم الملاقى ولبس الطاس اعداه تكسر خطاويها كم سربة تبعد الارماس ولت مطالت رجاويها بنحورها للقر الحر والقرناس يا ويل من هو يعاديها تاريخ ربعي لمعك الماس تقدم مخافتها قاويها واختامها سجلت بإحساس جاك الروابي مغنيها. السلام عليكم. صح لسانك أبو صالح وبيض الله وجهك. والآن مع أبو ريت في هذا الحفل المبارك من كلمات محسن بن متعب الروابي وأداء نايف بن غانم وأبو ريت من كلمات خالد بن عايد الروابي أداء المنشد فارس بن عبيدة الثبيتي وختاماً خالص تمنياتنا بأن تكون لكم عقبة بالمسرات. تقبلوا تحيات محدثكم ذياب بن عايد الروابي. Thank you.
مرحبا ترحبت نراها حيه من صميم القلب والطيب يا شاعة عادت الاهل